إذا غنرجعوا للسؤال الرابع اللي كنا تجاوزناه في الفيديو السابق. دونك السؤال رقم 4: calculer la variation du stock de matière première et donner sa signification. دونك غادي نرجعوا للمعطيات اللي متعلقة بلا فارياسيون ديال ستوك دونك دو ماتيير. نسميه دونك عندنا هنا ستوك. دونك بالنسبة لينا هنايا في لي زانفورماسيون اللي متعلقين بالستوك عندنا l'inventaire extra comptable. L'inventaire extra comptable au 31 du 31/12/2017 a permis d'évaluer le stock de matières premières à 485 000 dirhams. Ce stock risque de subir une dépréciation de 7200. Donc automatiquement l'inventaire extra comptable دائما كناخدو منه le stock final. دائما c'est le stock final كيعبر على le stock final. دونك عندنا le stock final دونك 485,000. باقي لنا معلومه اللي متعلقه بالستوك انيسيال. دونك هنا ما عطاوناش المعلومه اللي متعلقه بالستوك انيسيال، دونك كنراجعوا لا بالونس افون انفونتير لان ربما تقدر تكون كتحتوي على هذه المعلومات. دونك الا رجعنا لا بالونس افون انفونتير غادي نلقاو واحد الستوك واللي هو لو كونت ديال لا فارياسيون دي ستوك دو ماتيير بروميير. دونك 612.41 كيف كتلاحظوا فارياسيون دي ستوك دو ماتيير بروميير 442,000. دونك التواجد ديال هاد لو كونت هذا في لا بالونس افون انفونتير عنده معنى واحد، هو ان لو ستوك انيسيال الى ايتي انولي او ديبي دو ليكزيرسيس. هذه المعلومه الاولى. والمعلومه الثانيه هو ان هاد لو سولد هذا اللي عندنا هنايا ديال هاد لو كونت فارياسيون ما هو الا ستوك انيسيال بالضبط، ما هو الا ستوك انيسيال. دونك ستوك انيسيال هو بالضبط هاد لو سولد هذا ديال لو كونت فارياسيون، لان راه حنا او نيفو ديال لا بالونس افون انفونتير، بمعنى لا كونستاتاسيون ديال ستوك فينال مازال ما دارتش. داكوغ، وبالتالي لا فارياسيون غتكون هي الفرق ما بين هاد لي دو مونطون. دونك نرجعوا لورقه الاجابه ديالنا وغادي نشوفوا هاد المساله هادي. دونك عندنا لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير كوم ديفينيسيون. لا فارياسيون ايكال ستوك فينال موان ستوك انيسيال، وغنعوضوا لي فالور ديالنا. دونك او نيفو ديال لانفونتير اكسترا كونطابل عندنا 485,000، وعندنا او نيفو ديال لا بالونس افون انفونتير في لو كونت ديال الفارياسيون عندنا لو ستوك انيسيال 442,000. دونك عندنا سيت اون فارياسيون اللي هي هنا بوزيتيف ديال 43,000. دونك فارياسيون بوزيتيف طلبوا لنا لا سينيفيكاسيون ديالها. دونك لا سينيفيكاسيون ديال اون فارياسيون بوزيتيف يعني ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال، وبالتالي عندنا ان ستوكاج. il s'agit d'un stockage. ولو ستوكاج كيعني une diminution des charges. علاش؟ لان au niveau ديال لو بوست ديال achat revendus باردون ديال achat consommé de matières et fournitures عندنا دائما المونطون ديال l'achat moins la variation de stock. وهنا لا فارياسيون بوزيتيف يعني كنقصوا واحد العدد موجب، دونك اوتوماتيكمون لي شارج ديالنا غينقصوا. دونك فوالا هذه هي لا سينيفيكاسيون.